بريزيدنت ترامب قبل على إيران وتعدراو سقومتي كوسد تحاتيتو كولونيل دمك أزودو قبرت سنة يتكالات كاب معراب تقراي كوسو ممرحيو مرحي سراويت فانو قنبار والو لومي ناب سراويت مكل خال هاقر إثيوبيا إدو كم زهابة تفريتو بريزيدنت دونالد ترامب نبعلو قزيو منقسي فنزويلا غيرو متقعو أزرارابي خوينو عللوم سلام تانا عنا نابز اللهم ويبزعهم كبراتن كورانن أزي رورا ميديا يوم إنه زيناتات زعلت بعرس زينا فاللي منا يولنا كاب مواتا كساب مودعتا مدبنا حابيركم ناخذ سنحو بخبرن عدم سنة مكتتال بريزيدنت ترامب أب دار إيران وتعدراو سقومتي كوسد تحاتيتوم أب ملا إيران سفيه تقاوم هزبي تلعيلو كم زلو زفلت خوينوم سلفنياتاتو قطبات هاجر بموراغون مسلوم سلتنافقون يوم أنصارتي تيوكراسياوي سرعات غونس تحاوسو سلفي زكايدو زلوم هزبي إيران قطباك محايش زي كوناس بعندرسو اتي سرعات كبقيسو وزلوم بريزيدنت هاجر أمريكا دونالد ترامب بزعبا كلو زغلو تادراو متقعت أمريكا مبرهي توهيبو ملوم أزي مالت أمريكا بلا إيران وتادراو سقومتي كتوسدي وزحتت زلوم أبا زحلفوان دونالد ترامب أمريكان إيراناويان سلفنياتات كتحجز دلوتي عيلو منبارو ذكريو وتي بريزيدنت إيران سلفنياتات انتقتلام سراويت أمريكا ملاش كم ذهب آفي منيرو إيران كندي تحتت زنعبي أمريكان إسرائيل مخاننيات وقس إيران كابتوم من عبنياتات زبلتهم أستاتمي سوات أبتحتي كيدي آتيات ركب سبسلطان إيران أمريكان هاجروم كتاتك عن تفتينام مدبرات أمريكان إسرائيل كم زاد قعو يتنقلو جوجلتات تتابقتي سبعوي مسلات أبتي كابور حتى حساس جميرو كسا حزي غص لزلو سلفين بوحدو ميتن عسر تشدوشتان سبات كم استقتلون بأشحات زغصرو دما أبستحتيك أيدي آتيوم كم زلون يحبروم إنترنت إيران للعلي 6 ساعات دارقا ملو بملو يتعازيوم كابتن مورا قلقلوت إنترنت أسات 1% رح يسرح زلو دما تبايلوم هزي خا هزبي حاجز كي حاتتن ويون انتا يخون كم زلو عالم كي تريون كونيل كاي كاير كم زلو تنتنتي يحبروم كولونيل دمك أزودو قبرت سنة يتكالات كاب معراب تقراي كوزو ما مبحيبوم أتي بكولونيل دمك أستوسرات سويت زي تقبرلو سقومتين نقوداي معراب تقراي استحلالخ غيرو واللوم بكللا محراس تتخلى من محدار زوا معراب كلت عالم لخاوي تكالات رديئتنا تخبابي لغيقوم كوزو سنعمت انقطع كم زم محلالفم أتي من محدار زوات مالي أبزوز أو ماقلسين أفليتوم من محدارة زوبا نزي وسانا متحلاف استقددلو مخنيات اتوم تكالات سراح كابت جمرلو قزيئات حزوم عبزكايدوم أخيباتات سلطاناتاتن استفلاليو نتفتاتن كاب سوعوي حاجزن ترادقون بسعرر من قدين علم لغاويانن هاقراويانن حقتات بمتحاس نود بهوحات بوليتيكاوي وغنتنينت كريون زي حقاوي من قسقاس كقبرون بمركاوم مخانوم تاقليسوم كاب حموران كبابيون كوزو متنقاطات سوهاوم كلتت كالات رديئت NRC كمون IMC انتخونوم قدمي زوسانا زي ترقاقام متنقاطاتو هايوم كام زنابرا بكل محراس تمد محضار زوام عرب أو زوز أو مجلسين أتحيزو كاليسوم أتوم أبو زي حقاوي نتفتات بمستافوم كابت خبابي كوزو سانا استمحلالف لم تكالات رديئت عبتي حبرت سب قريتا زفترون كالوت قبرت سنايت كالات بترت عرا كرعيون زقبرون زي حقاوي تقبارات كفصومو كم سنحون كابز تقبارون كوت أو السوهم ترقاقامي متنقاطا تقباراو بزي مقبارومن كابتي خبابي كوزو سانا نمتحلاف كم استقدد من قستيت زوعا أو زوزو مقلس أفليتوم أتوم كم معراب تقراي كوزو سانا استمحلالف اللوم كلتت كالات رديئت كابتي ستأيشلو سبعوي علامة بستسعرر من قدي نبارت خبابي كما مازابالي غيروم كقلصو وصنيحهم يوم كبل اتي زوبا قليسوم بتوسخي ناي سراح قصارن توصيخون كاله وقعو ركبات انت قبروم نتي كبابي كما أكال كلل تقراي غيروم بمقرابن
ንህወሓት ግሉጽ ፖለቲካዊ ወገንተኝነት ከሪኡ ከም ጸንሑን ምምሕዳረት ዞባን ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ኣፍሊጡ ምምሕዳር ዞባ ምዕራብ ኣብዚ ሕጋዊ ንጥፈታት ተዋፊሮም ዝረኸቡ ክልተ ዓለም ለኻዊ ትካላት ረድኤት ብህፁፅ ነቲ ከባቢ ለቂቖም ክወፁ መጠንቀቕታ እኳ እንተሃበን ሕጊ ኣኽቢሮም ነቲ ዝተጣየሽሉ ሰብኣዊ ሓገዝን ግብረ ሰናይ ኣገልግሎትን ንምሃብ ኣብቲ ከባቢ ምስ ዝተዋፈሩ ካልኦት ሃገር በቆል ይኹኑ ዓለም ለኻዊ ትካላት ረድኤት ብሓባር ንምስራሕ ቁርፀኛ ምዃኑ ኣብቲ መግለፂኡ ወሲኹ ገሊጹሎም። ምክትል አዛዝ ሰራዊት ፋኖ ዋና አዛዝ ሰራዊት ግንባር ወሎ ሎሚ ናብ ሰራዊት ምክልኻል ሃገር ኢትዮጵያ ኢሉ ከም ዝሃበ ተፈሊጡ። ኣብ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ አዛዚ ክፍለ ሰራዊት 2021 ዝነበረን ድሓር ናብ ሰራዊት ፋኖ ብምጽምባር ዓመታት ናይ ናዕብን ዕግርግርን ተግባራት ክፍጽምን ንጉጅለ ተዋጋእቲ ደብያ ፋኖ ከሰልጥን ጸንሐን ኮሎኔል ፈንታው መሃባ ብኣሸማጋልነት ኢጋድን ሕብረት ኣፍሪካን ምስ ሙሉእ ዕጥቁን ዓጀብቱን ከምኡውን ቁጽሮም ዘይተፈልጡ ዕጡቃት ሒዙ ብሰላማዊ መንገዲ ንምቅላስ ሎሚ ኢዱን ሰራዊት ምክልኻል ሂቡሎም። ኣብ መንጎ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስቲ ኣምሓራን ውድብ ህዝባዊ ፋኖ ኣምሓራን ክካየድ ጸንሐ ዘተን ድርድርን ብኣተዓራቃይነት ሕብረት ኣፍሪካን ኢጋድን ክካየድ ከም ጸንሐውን ይዝከር። ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ንባዕሉ ግዚያዊ መንግስቲ ቬንዙዌላ ገይሩ ኣብ መራኸብቲ ማዕኸናት ምጥቅዑ ኣዘራራቢ ዛዕባ ኮይኑ ውዕሉ። እቲ ጥቃዕ ትራምፕ ዋሽንግተን ኣብ ፖለቲካ ቬንዙዌላ ዘለዎ ዓሚቕ ኢዳታውነት ብንጹር ዘርኢ ምዃኑ ተገሊጹ። ኣሜሪካ ቅድሚ ሰሙን ኣብ ልዕሊ ምምሕዳር ኒኮላስ ማዱሮ ወታደራዊ ስርሒት ምክያዳ ዝዝከር ኮይኑ ነዳዲ ብቐጥታ ንምቁጻር ድሌት ከም ዘለዋ ይረአ ኣሎ። ዋላ እኳ እታ ምክትል ማዱሮ ዝነበረት ዴልሲ ሮድሪጌዝ ግዚያዊት ፕሬዚደንት ሃገር ኮይና እንተተሸመት ትራምፕ ንባዕሉ ከም መራሒ ሃገር ገይሩ ምቕራቡ ግን ኣብ መጻኢ ዕድል እቲ ሃገር ዓብይ ስግኣት ፈጢሩሎም። እዚ ተግባር ኣሜሪካ ኣብ ቬንዙዌላ ናይ ባዕላ ልሙስ መንግስቲ ንምመስራት ወይ ድማ ቀጥታዊ ቁፅፅር ንምግባር ትሓስብ ከም ዘላ የመልክት ተባሂሉሎም። ክቡራትን ክቡራንን ንሎሚ ዝሓዝናዮም ዜናታት እቶም ክትከታተልዎም ጽንሐኹም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ኣዚና ነመስግን። ብቀጻልነት መደባትና ቀልጢፎም ክበጽሑም ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ኩኑ። ሰላም።